السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، تحياتي لكم من ايطاليا، كنحييكم. فشكرا للمدرب، شكرا للمنتخب، شكرا للجمهور، شكرا للمغاربه، شكرا للشعب المغربي، شكرا للجاليه المغربية اللي عطاتنا هذا المنتخب. يعني اغلبية اللاعبين ديالو من الجالية الذي تكون كل حب والاحترام للمملكة المغربية، للامبراطوريه المغربية، انها الامبراطورية المغربية صراحة. وانا كنشكر ايضا القجع، وكنشكر ايضا امير المؤمنين حامي حمى الملة والدين محمد السادس حفظه الله ورعاه، اللهم احفظه وادم نعمه السلم والسلام والصحة والعافية على اميرنا وملكنا وحبيبنا محمد السادس وكل الاسرة الحاكمة وكل الشعب المغربي وكل الجالية المغربية وايضا لايطاليا العزيزة. والله يحفظ لنا كل الشعوب اللي كتبغينا صراحة. فاحنا فرحنا مع السعودية فاش ربحت السعودية، وصراحة وتالمت كثير لهذاك اللاعب اللي تصاب ديال السعودية، كيف ما ايضا تالمنا اليوم فاش يعني اصيب، ونتمنى انه يكون اصابه خفيفة للاعب المغربي. نتمناو له الله سبحانه وتعالى باش يعود، وهو جناح يعني كيلعب على الاجنحة بحاله بحال حكيمي، ولاعب قوي. وهذا يدل على شيء بان المغاربة لعبوا بواحد الروح قتالية عالية. هادشي اللي شفتو انا في الماتش ديال السعودية شفتو اليوم، لان الحمد لله عندنا ابطال، عندنا ارقام، عندنا حكيمي، عندنا زياش، عندنا الحمد لله هذا الحارس اللهم زد وبارك، يعني هذا الحارس بونو من حراس، نبغيو نقولوا من افضل الحراس ماشي غير المغرب او لا اوروبا، العالم باسره. كذلك المرابط، سايس، هادو كلهم لاعبين ممتازين. عندنا تبارك الله بوفال، عندنا حمد الله، عندنا ناصيري، عندنا هادو لاعبين. وكنعتذر الاخوان، يعني انا ما عارفش الاسماء كلهم ديالهم، ولكن كنشوف الصور ديالهم ونعرفهم. المهم القميص كيجمعنا. تحياتي لكم وشكرا لكم. فريق ديال كرواتيا ماشي ساهل، فريق قوي، فريق تا هو محارب، كنعرفوا مودريتش، كنعرفوا اغلب اللاعبين ديالهم اكثرية كيلعبوا هنايا في الاندية الاوروبية يعني. ولكن المنتخب المغربي كان قوي وكان رائع. فنطلب الله سبحانه وتعالى التوفيق. المقابلة الجاية مع بلجيكا، وحنا كنعرفوا بان بلجيكا يعني هما راهم شياطين ديال الكره، هما راهم يعني منتخب قوي. ولكن حنا عندنا منتخب مغربي قوي، قوي بالله وبالشعب المغربي وبالجاليه المغربية وبالمحبين ديال المملكة المغربية اللي هي مملكة ديال السلم والسلام، ودولة ديال التعايش والتسامح وملتقى الانسان وملتقى الاديان. فاي واحد عنده شي مشكل على بلادنا غير يخليه عنده، فبلادنا والشعب المغربي شعب كريم، شعب مضياف، والحمد لله. تراث، ثقافة، هوية، رياضة، علم، اللهم زد وبارك. تحياتي لكم وكل التوفيق، وشكرا والف شكر لهاد الابطال اللي صراحة وسط الميدان، الجناح، الدفاع، الهجوم، صراحة كان تنسيق. يعني اول مرة في حياتي كنشوف المنتخب المغربي وانني كنتفرج مثلا بحال تقول لعبه اليوفا او لا لعبه برشلونة، يعني كيطلعوا كيهبطوا، كذلك يعني متحكمين في المقابلة، يعني متحكمين في المقابلة بما يعني وزمتوا ليا العدو، زمتوا ليا العدو. تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم، وديما عسكر حتى القبر وحنا معاكم، ونتمنى لكم الفوز ان شاء الله، وديما عسكر حتى القبر. وشكرا للمحبين وشكرا للمتتبعين واخواني، ورسالتي المتتبعين ديالنا اللي كاينين تما، يعني الجمهور ديالنا اللي كاين في قطر، ما تديوهاش في هذوك البانو كرغل 10 في عقل، هذوك لا 1 2 3 طوز طوز طوز، خليه طوز طوز كيبغى، روح رياضية. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم.